حبيبتي جورجيت أنا منيحة، يلا روحي نامي، فيكن تمشوا، أنا كثير منيحة ما تعطلوا همي. معلش أنا برأيي بركي جورجيت إذا بتنزل أنا ببقى شوي صغيرة، خلينا نحكي أنا وياك شو بده يصير بالأيام اللي جاية. لا عادي ببقى أنا مش نعسانة أبداً. معلش جورجيت بركي بتتركينا شوي صغيرة؟ لما لا؟ هلا بلشت أحس بالنعس، بكل الأحوال إذا عزتي شيء أنا دغري بوعى. تمام. بالإذن. إذنك معي. Sorry، هيدي سحر، أكيد تكون استعوقتني لأنه ما طلعت هدومها. عادة ما بحب كذب بس رح كذب كذبة صغيرة، كذبة بيضة. ألو، إيه سحر؟ إيه بس عم رتوش كم صورة، رح خلصهم وضلني ماشي. Okay، يلا يلا عم تأخريني، خليني أخلص وضلني ماشي. Okay حبيبتي، يلا bye. فل أليكو، روح عند خطيبتك، تكون ناطرتك. معلش خلينا نحكي شوي، ما رح أخر كتير. أنا جعت، أنت ما جعتي؟ ما تعشينا. حبيبتي ميريام نامت بلا عشاء، بكرة أول ما توعى بدي أشتري لك نافة. عندي برغل بندورة بتاكل؟ اف قد ايه مش اكلها، بذكرني بايام بيت اهلي. بس صراحة باكل شوي ولا ما بوصل عدو عايش. هيدا بريو. بعرف انك مش جوعان وانه بتكره البرغل بندورة، بس رح سخنها. مش على أساس جاي تساعدني؟ هيك على أساس، بس اكتشفت إذا بتفرج عليك أحلى. رح صب لك لأنه لازم تاكل ونحكي بسرعة، طريقك طويلة على دوما. ما بدي اطلع على دوما، بدي ضلني معك هون. بلا سؤالي. أنا بحبك، أنا بحبك كثير.